تعالوا بقى لما اقول لكم على مكون كلنا بنرميه في الزبالة، بس بجد هو تحفة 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 في محلول النقع بتاع الفراخ. جميل قوي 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 قوي، وبجد مش هيخلي اي ريحة زفارة نهائي. بصوا قشر الاستفندي رهيب يا جماعة، رهيب، مش بيخلي اي ريحة زفارة نهائي. ومعاه معلقتين سكر، ومعاه معلقتين ملح، ومعاه ليمونة. وهنحط كمان معاه 3 فصوص قرنفل. برضو القرنفل رهيب في محلول النقع. هننقعهم كده ساعتين، وبعد كده بصوا هتشوفوا الشوائب اللي نزلت من الفراخ. بصوا عامله ازاي، بصوا الميه بقت عامله ازاي. كمان ممكن نحط كمان معلقتين دقيق. انا بقى متعوده بحط دقيق، بس للاسف جيت احط لقيته خلصان. احنا بقى ايه تفاديا للموضوع ده، بصوا هنا لازم نشيل الكلوه اللي بتبقى هنا دي، لان هي بتعمل زفاره برضو. ونشيل المؤخرة برضو بتاعة الفرخة، لان برضو دي من الحاجات اللي بتعمل زفارة. ايوه، المؤخرة دي اللي بتبقى هنا ديت لازم نقطعها بالسكينة وبالدهون اللي فيها ونشيلها خالص. بصوا بقى الفراخ بعد ما عملناها، بصوا شكلها بقى عامل ازاي، بجد بقت تحفة. احنا ممكن نعمل الدقيق والسكر والملح نحطهم على بعض في برطمان، عشان لما نيجي نعمل المحلول ناخد منه ايه على طول، ما نقعدش ناخد من هنا ومن هنا. جربوها هيعجبكم قوي.